السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم مزيان؟ الحمد لله يا ربي. البنات غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد الساندويتشات. وليداتي بغاو الساندويتشات، قلت علاش لا ما نديرهمش في الدار، من الزنقة كيطيحوا غاليين، وقلت نديرهم في داري ان شاء الله باذن الله. الله يطرح فيهم البركة يا ربي، امين. وعلاش لا، كل اي حاجة نديروها في دويرتنا نقيقيه ونعرفوا شنو درنا فيها ان شاء الله باذن الله. نتوما خليكم معايا تشوفوا ان شاء الله اش درت فيهم. درت فيهم الحمد لله كل خير، الحمد لله والشكر لله على هذا الخير وعلى هذه النعمة اللي عطينا سيدي ربي. ديال البنات les frites، انا نقطع شوية ديال la dinde، خديت غير شوية شوية، تبارك الله ربي كيطرح ليا فيه البركة، الحمد لله والشكر لسيدي ربي. تبارك الله ماشي شي كمية كثيرة، ولكن اللهم لك الحمد، القناعة في القلب، الحمد لله الحمد لله. الله يزيدنا من فضل الله سبحانه وتعالى وستر سيدي ربي يا ربي، امين. الحمد لله بنادم يكون قانع بهذا الخير اللي عطينا الله سبحانه وتعالى ومصاب لينا هي الصحيحة والسلامة والهنا يا ربي، امين. انا كنقطع معكم هاد شوية د la dinde، شوفوا تبارك الله الحمد لله والشكر لسيدي ربي. هانتوما دابا كنشلض البصله، شوفوا تبعوا معايا ان شاء الله الفيديو من الاول حتى التالي ان شاء الله راه يعجبكم باذن الله. جا تبارك الله هاد ساندويتش جاو زوينين تبارك الله والحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي على هاد النعمة وعلى هاد الخير اللي عطينا. اللهم لك الحمد، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. والله يلطف بينا وبكم بجميع المسلمين يا ربي يا ربي. كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يلطف بينا وبكم بجميع المسلمين يا ربي، امين. وطلبوا لي الشفاء والشفاء لجميع المسلمين يا ربي يا ربي. اللي مريض الله يشافيه يا ربي، امين. ولاي حاجة بنادم طلبها من عند الله سبحانه وتعالى كنطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يحققها ليهم يا ربي، امين. والله يرحم خوتنا المسلمين اللي ماتوا وان شاء الله يكونوا في الجنة باذن الله، واللي مضرورين مساكن ليهم الله سبحانه وتعالى، والله يعطيهم خير في خير ويخرج امورهم على خير يا ربي، امين. دابا تا ها نتوما انا درت البصيله ان شاء الله باذن الله في المقله، نتوما تبعوا اختكم مونيا. شوفوا معايا دابا غندير العطريه، درت واحد شوية ديال المايونيز. المايونيز كيتمشى بزاف مع la dinde وتا مع الصدر ديال الدجاج ولا دانون مسوس. درت شوية د الملحة، درت شوية البنات ديال الملحة. دابا غادي ندير العطريه، تبعوا معايا. شوية د الخرقوم، شوية السودانية، حيت على حسب الوليدات ما كنكثرش الحار باش ياكلوا ليا ان شاء الله يا ربي. شوية ديال الابزار، الله يطرح البركة ليا وليكم جميع المسلمين يا ربي، امين. شوية ديال التحميره، راهم تبارك الله كيجيو زوينين. وشي حويجه نقيقيه في الدار، كتعرفي بعدا دويرتك اش كديري فيها. اللهم لك الحمد يا ربي، الحمد لله. وغادي نحك واحد دريس ديال الثومه، حتى la dinde كيبغي الثومه، اللي عنده بودره ديال الثومه يدير البودره، واللي ما عندوش يدير غير دريس ديال الثومه. ندير شوية في البصله وشوية في la dinde. تبعوا معايا المقادير شوية بشوية، الحمد لله. شوية ديال السكينجبير، كنخلط هادشي مزيان، نخليه يرقد غير واحد شوية. هو قد ما رقد، يعني اللي بغى يديرو الليل. من الافضل يديروه في الغدا ويخليه كيشرب ديك la sauce ديالو، كيجي تبارك الله بنين زوين. ولكن حتى هكا ولا زعما جاني زوين الحمد لله، حتى هكا جاني زوين بزاف. دابا غندير عاود العطريه في الكفتة، شوية د الملحة، شوية ديال التحميره، نفس العطريه اللي درت في la dinde درتو في الكفتة السودانية، شوية ديال الابزار. انا ما كنكثرش البنات حتى العطريه بزاف، شوية ديال السكينجبير، على هادشي قليل هي شوية. وانا ما تبارك الله ما كيجينيش غير شوية، كيجيني تبارك الله الخير. درت البنات شوية القزبور يابس، انا الحمد لله كيجيني هادشي كثير، اللهم لك الحمد، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على النعمة اللي عطينا سيدي ربي. حتى الكفتة راه ماشي كثيرة، غير شوية، ولكن اللهم لك الحمد، الحمد لله. المهم دارت لنا الساندويتشات، كلاو وليداتي، كلينا، اللهم لك الحمد، شبعنا الحمد لله، ربي عطينا القناعة، اللهم لك الحمد. دابا ندير عاوتاني العطريه في البصله، شوية الملحة، نفس العطريه البنات اللي درت غنديرها عاوتاني ان شاء الله باذن الله في البصله، تحميره، الابزار، ودرت شوية 4 المعالق ديال الزيت، 4 المعالق ديال الزيت، لان ما كيعجبنيش يجي ميدم بزاف. ها هو فاش وجدت، شوفوا تبارك الله الحمد لله على هذا الخير، الله يطرح البركة يا ربي امين. دابا غدوزو معايا نعمر ان شاء الله الباكيطات ديال السندويتشات لوليداتي. قليت الفريت، هادي la sauce والمايونيز في طبيعة الحال. دابا غندير شوية د la sauce ندهن الخبيز. هنا كيبغيو وليداتي ديك الساندويتشات الزنقة، كنصوبهم لهم في الدار، كيقولوا لي ماما جاو زوينين تبارك الله، عامرين حسن ديال الزنقة. شوية د الهريسه البنات، هاد الهريسه حتى هي راني مصوباها في الدار، اللي بغى la recette ديالها يكتب ليا في commentaire ونعاود نديرها معكم ان شاء الله، نشاركها معكم. راها زوينة وصحية وشي حاجة نقيقيه تبارك الله الحمد لله. كندوز على هاد الباكيطات كندهنهم كلهم، وعاد كندوز نعمرهم بطبيعة الحال. يا والله يعطينا ويعطيكم القناعة، والله يعطينا ويعطيكم فضل الله سبحانه وتعالى وستر سيدي ربي الحمد لله. المهم الحمد لله واكلين شاربين الحمد لله مرتاحين، اللهم لك الحمد يا ربي، الحمد لله والشكر لله. انتم تبعوا معايا ان شاء الله. بنات جوج درت فيهم الهريسه وجوج ما درتش الهريسه، حيت الهريسه حارة، ما شهيتكم فيها حقكم في الجنة ان شاء الله. الله يسهل الامور يا ربي امين. بنات هذا ديك الفرماج ديال les ساندويتشات حتى هو كنديرو، راه كتجي شي حاجة احسن ديال الزنقة في الحقيقة، كيجيو هاد الساندويتشات زوينين بزاف، عامرين نقيقين، فيهم فرماج، فيهم les frites، فيهم زعما الحمد لله. هانتوما شوفوا تبارك الله، اللهم لك الحمد يا ربي على هذا الخير وعلى هذه النعمة اللي عطانا سيدي ربي، الحمد لله الحمد لله. وشوية الزيتون، ها هو الساندويتش ديالنا ان شاء الله. هذا اللي فيه الهريسه تا هو، تبعوا معايا. واللي وصل لهنا ما ينساش واحد like، شي commentaire زوين، حفزوا اختكم مونيا، الله يعطيكم الخير. راه بلا بيكم ما كاين والو صراحة، الله الفضل لله سبحانه وتعالى، ولكن حتى خوتي مسلمين كيعاونونا الحمد لله والشكر لله، الله يعطيكم الخير. وها هما الساندويتشات ديالنا وجدوا، ونخليكم على خير وفي يد الله سبحانه وتعالى. وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.